مرحبا, welcome to Academy BIOLS102 Chapter 8 Part 2. اليوم بنتحكى عن ال Substrate Level ATP Synthesis اللي شفناه في الجلايكوليسيس مني. هالمرحلة اسمها Substrate Level ATP Synthesis, الحين بنتحكى عنها بالتفصيل. انزين, substrate level ATP synthesis بعد نقدر نسميه also called substrate level phosphorylation. انزين, لأن ال ATP synthesis عملية إن احنا نسوي ال ATP هو إن احنا ناخد ADP ونسوي له phosphorylation. انزين, فنفس الشيء نقدر نسميه الاسمين. فهذا ال substrate level ATP synthesis أو ال substrate level phosphorylation شلون يصير؟ يقول لكم an enzyme passes a high energy phosphate to ADP. انزين, انزيم يعطي فوسفيت, طبعا فوسفيت عالي في الطاقة, يعطي له ADP, فشي يطلع عندنا giving one ATP molecule. انزين, هذا الانزيم من وين بجيب ال high energy phosphate؟ يعني لازم تجيبه من مكان, صح؟ يجيبه من ال BPG. انزين, فيقول لكم during glycolysis the 3C substrate, the 3 carbon substrate BPG gives up a phosphate group to ADP. ال BPG هذا انزين يعطي phosphate group واحدة لل ADP. طبعا الانزيم هو اللي يسوي هالشغل, اوكي, انه ياخذ الفوسفيت من ال BPG ويعطيها لل ADP. فبهالشكل احنا قاعدين نسوي phosphorylation لل ADP, فمعناته وش قاعدين نعطي او وش قاعدين نسوي من مركب؟ قاعدين نسوي ATP synthesis. انزين, اوكي, يقول لكم هذه العملية substrate level ATP synthesis occurs twice per glucose molecule. تصير مرتين لكل glucose molecule. ليش؟ لأن احنا كل glucose molecule بيعطينا 2 pyruvate, اوكي, فيعني بالتالي 2 BPG في العملية بتكون و3 3PG. أراويكم على الرسمة أحسن. اوكي, فعملية substrate level ATP synthesis أو substrate level ATP phosphorylation, substrate level phosphorylation تصير وين؟ تصير لين احنا نحول ال BPG نحوله ل 3PG. طالعوا تركيب ال BPG صاير 3 carbons و 2 phosphate, صح؟ ال 3PG صاير 3 carbons و 1 phosphate. فالفرق بينهم ان احنا شلنا phosphate وطلع عندنا ال 3PG. انزين, الفوسفيت اللي شلناها هادي مثلا الانزيم اخدها وعطاها لل ADP, وال ADP بهالشكل تحول ل ATP. فهذه العملية هي اللي نسميها substrate level ATP synthesis أو substrate level phosphorylation. انزين, وطبعا للجلوكوز الواحد, شوفوا الجلوكوز الواحد صارت كم مرة؟ مرتين, اكو مني ومني. دقيقة. انزين, inputs and outputs of glycolysis. الجلايكوليسيس ندخل واحد جلوكوز molecule. طبعا الجلوكوز هو عبارة عن 6 carbon molecule. انزين, شو اللي يطلع عندنا؟ يطلع عندنا 2 pyruvates. البيروفيت الواحد عبارة عن 3 carbon molecule. انزين, نستخدم 2 NAD plus يطلع عندنا 2 NADH. نستخدم 2 ATP. هادلين 2 ATP قلنا هم اللي الربتين اللي هم يعني راس المال مال مشروع الفلافل. ما ادري تتذكرون سالفة الفلافل؟ قلنا بنسوي مشروع بنبيع فلافل ما ادري وين. راس مالنا ربتين والربح مالنا ربتين, لان حصلنا 4 ربيات عقب. اوكي, المهم ان راس مالنا البيزات اللي بدينا بها, البيزات اللي شرينا بها نخج وفول وما ادري وش شرينا. المهم هادلين هم ربتين. اوكي, فهادلين هم ال ATP صاروا 2 ADP.
الأربع ربويات اللي حصلناهم هاد لينهم 4 ATP. طبعا لازم يكون في already 4 ADP و 4 phosphate groups عشان يطلعون لنا دلين. انزين، نفس ما قلنا النت جين مالنا أو المحصلة مالتنا، الربح مالنا في مشروع الفلافل ربتين، لأن احنا في النهاية صار عندنا 4 ربويات بس احنا راس مالنا كان ربتين، فالربح كم؟ الربح ربتين. انزين بنتحكى شوي أكثر عن البيروفيت اللي هو الناتج مال الجلايكوليسيس. الناتج مال الجلايكوليسيس ويش؟ بيروفيت. شوفوا 2 بيروفيت 2 ناد H و 2 ATP. اوكي، إذا بنطالع بشكل عام دلين النواتج مالتنا، لأن مثلا تشوفوا دلين ويا دلين يعني بنجمع وبنطرح. المهم ان النواتج النهائية هم اللي الحين بحط عليهم بالاصفر. اوكي، دلين النواتج النهائية مال الجلايكوليسيس 2 pyruvates، والبيروفيت الواحد عبارة عن 3 carbon molecule 2 NAD H و 2 ATP. 2 ATP لهم ربتين مال الفلافل، يعني الربح مالنا. انزين اوكي. Pyruvate is a crucial metabolite in cellular respiration. هو يعني مركب مهم في الميتابوليزم اوكي مال السيلولر ريسبيريشن، يعني في عمليات الايض بالاخص يعني نقصد فيه للتنفس الخلوي. انزين، في حالتين للسيلولر ريسبيريشن تصير في الجسم. في حالة ان الاكسجين is available، عندنا اكسجين، وفي حالة ان O2 is not available. انزين، في الحالة الأولى when oxygen is available pyruvate enters the mitochondria for aerobic respiration. إذا ال O2 الأكسجين gas متوفر، البيروفيت يدش الميتوكوندريا وعادي نكمل التنفس الهوائي. اوكي، نروح مرحلة التنفس الهوائي. انزين، إذا O2 is not available شو يصير؟ fermentation occurs. اوكي، fermentation تخمر. اوكي، fermentation هي وش؟ هي anaerobic process in the cytoplasm. اوكي، نلاحظ شغلتين. اول شي هادي aerobic هادي anaerobic يعني not aerobic. انزين، fermentation is not aerobic لأن قلنا O2 is not available، فهذه عملية لا هوائية. انزين، ثاني شي نلاحظه ان في الحالة العادية بتروح الميتوكوندريا. في الحالة اللي ما في O2 الفرمنتيشن وين بتصير؟ في السيتوبلازم. انزين، مو في الميتوكوندريا، لازم نركز على هالشي. انزين، during fermentation خلال fermentation glucose is incompletely metabolized. الجلوكوز يعني ما نسوي له ميتابوليزم كامل. انزين، لأن الفرمنتيشن يعني هي حالة تصير في مخلوقات حية معينة أو حتى فينا إحنا بس في حالات معينة. عرفتون شلون؟ يعني شنها الخطباء مالتنا، يعني بغض النظر عن المخلوقات اللي تعتمد على الفرمنتيشن، إحنا بالنسبة لنا مثلا إحنا كبشر مثلا الفرمنتيشن هو البلان بي مالنا، الخطباء. فالبلان بي دايما ما تكون 100% تعطينا النتيجة اللي نبيها. اوكي، ففي الفرمنتيشن glucose is incompletely metabolized، يعني الميتابوليزم ماله ما يصير بشكل كامل. انزين، وش اللي يطلع عندي؟ يطلع عندي لاكتيت. اوكي، لاكتيت اللي هو اللاكتيك اسيد، او يطلع عندي كربون دايوكسيد والكحول. اوكي، عندي خيارين. اذا سويت فرمنتيشن الناتج اللي بيطلع عندي إما لاكتيت اللي هو لاكتيك أسيد، أو يطلع عندي كربون دايوكسيد والكحول. إنزين، فالفرمنتيشن الناتج ماله من الجلوكوز ميتابوليزم في الفرمنتيشن إما لاكتيك أسيد اللي هو لاكتيت أو CO2 والكحول. إنزين، وش اللي يحدد إذا اللي يطلع عندي لاكتيت ولا CO2 والكحول؟ على حسب المخلوق الحي. اوكي، depending on the organism.
إنزين fermentation results in a net gain of only 2 ATP per glucose molecule. الفرمنتيشن يعطيني بس 2 ATP لكل glucose molecule. احنا يوم تحكينا عن الأروبيك respiration والcellular respiration بشكل عام كلش بشكل عام يعني الأوفرال كل شي قلنا يطلع عندي 36 to 38 شو اسمه 36 to 38 قلنا دقيقة بتشوف ATP مني لاحظوا الفرمنتيشن بس 2 ATP دقيقة وين مكتوب 23 to 34 23 or 34 اوكي فقلنا 34 36 كذي ATP بينما سامحة بس دقيقة بتأكد عشان يعني ما أعطيكم رقم غلط أو شي. اوكي شيكته عدل يعني أول شي قلته 36 to 38 انزين هذا للcellular respiration في الحالة العادية. هالجزء بس يعني بس هالجزء من cellular respiration في الفرمنتيشن إذا صار عندي فرمنتيشن يعطيني بس 2 ATP وهذا شوية يعني 2 ATP للجلوكوز مولكيول فهذا شوية أوكي. نفس ما قلنا يعني هذه عبارة بالنسبة لنا بلان بي أوكي بغض النظر يعني قلت لكم في مخلوقات حية تعتمد على الفرمنتيشن بس احنا مو منها انزين بس احنا هذه عندنا كخطة باء يعني اذا توهقنا ما في اكسجين انزين fermentation is an anaerobic process that reduces pyruvate to either lactate or alcohol and carbon dioxide. فالفرمنتيشن هي عملية لا هوائية شو يصير خلالها reduces pyruvate اوكي نسوي reduction للبيروفيت اما للاكتيت اللي هو لاكتيك اسيد او لا الكحول وكربون دايوكسيد انزين وقلنا هذا يعتمد على ويش يعتمد على نوع المخلوق الحي نوع الأورجانيزم انزين fermentation can provide a limited number of ATP in the absence of O2. الفرمنتيشن يقدر يعطينا عدد محدود من ال ATP لين ما يكون الأكسجين متوفر انزين NADH transfers its electrons to pyruvate. NADH تعطي الإلكترونات مالتها للبيروفيت خلال عملية الفرمنتيشن انزين alcoholic fermentation طبعا عندنا نوعين من الفرمنتيشن صح على حسب الناتج اللي بيطلع قلنا الناتج إما لاكتيت اللي هو لاكتيك أسيد أو alcohol and carbon dioxide أوكي فعندنا نوعين fermentation alcoholic fermentation اللي هو هذا ينتج عن alcohol و CO2 أو lactic acid fermentation اللي ينتج عنه lactate انزين اللي هو lactic acid أوكي alcoholic fermentation is carried out by yeast يعني وش المخلوق الحي اللي يسوي alcoholic fermentation اليست أوكي الخميرة وش الناتج اللي يطلع قلنا alcoholic fermentation الناتج ماله هو alcohol وكربون دايوكسيد مكتوب مني الناتج CO2 وأثايل الكحول أوكي هذا نوع من أنواع الالكحولز يعني انزين 2 carbon alcohol هذا المهم ان هذا ناتج يستخدم في وش used in the production of alcoholic spirits and breads نستخدمه عشان ننتج المخبوزات انزين breads alcoholic spirits اعتقد يعني كنا انه خمور بس مو مضاف لها سكر شي كذي مو متأكدة بالضبط بس شي كذي يعني انزين
إنزين lactic acid fermentation اللي هو lactate fermentation بعد نقدر نقول من اللي يسويها carried out by certain bacteria and fungi، يعني أنواع معينة من البكتيريا والفطريات الفنجاي تسوي lactic acid fermentation، وطبعا الناتج ماله هو lactic acid أو lactate. إنزين شنو استعمالاته؟ used commercially in the production of cheese and yogurt، يستخدم في إنتاج الجبن والروب، أوكي، زبادي. إنزين fermentation consists of glycolysis and reduction of pyruvate. الفرمنتيشن يعني يتضمن الجلايكوليسيس والريدكشن of pyruvate. الجلايكوليسيس اللي هو ويش؟ الجلايكوليسيس هو عملية إن احنا نحول الجلوكوز لبيروفيت، صح؟ أوكي، فهذه أول مرحلة من الفرمنتيشن. المرحلة الثانية البيروفيت اللي أنتجناه في الجلايكوليسيس نسوي له ريدكشن، أوكي، فهذا مني جلايكوليسيس. بعدين عندنا ما تغير اللون، بعدين عندنا ويش؟ reduction of pyruvate. إنزين glycolysis and substrate level ATP synthesis produce enough energy for the cell to continue working. الجلايكوليسيس اللي من ضمنه السبستريت level ATP synthesis ينتجون طاقة كافية عشان الخلية يعني تكمل شغلها. إنزين طبعا مني glycolysis عادي، يعني إنه أول شي يتحول ل 2G3P، بعدين ال 2G3P يتحولون ل 2BPG، بعدين في هالمرحلة هو سيدا نطلع البيروفيت. أوكي، ما راح لداك، ما أدري إذا في مني يعني مرحلة في النص إنه يروح لداك ويسوي substrate level ATP synthesis بعدين نطلع pyruvate، مو حاطين، بس أعتقد يعني كذي نفس داك يعني الجلايكوليسيس العادي. إنزين بعدين البيروفيت شو يصير؟ يسوي لها reduction، أوكي، يطلع عندي إما 2 لاكتيت اللي هو 2 لاكتيك أسيد، أو يطلع عندي 2 الكحول. إنزين وطبعا CO2 بيطلع ثنتين. فلاحظوا إن 2 pyruvate، البيروفيت عبارة عن 3 carbon molecule، يعني كامل الكربون يعني دقيقة مسامحة، كامل كم كربون عندي؟ 6، أوكي، فبيطلع عندي 2 CO2 ودلين، أوكي، واحد منهم يا كذي يا كذاك. اللاكتيت أو اللاكتيك أسيد fermentation يصير عند الانيمالز والبكتيريا، أوكي، وقلنا بعد مساعة ويش؟ الفنجاي، فطريات. شو اسمه الالكهوليك fermentation يصير في البلانتس وفي اليست، أوكي. Okay, other bacteria produce chemicals anaerobically including اللي بنقولهم الحين. المهم إن other bacteria يعني أنواع ثانية من البكتيريا ينتجون بعض المواد الكيميائية بواسطة عمليات لا هوائية anaerobically، أوكي، يعني بواسطة إنه يسوون تفاعلات لا هوائية أو تنفس لا هوائي. إنزين من هالchemicals أو من هالمواد الكيميائية isopropanol, butyric acid, propionic acid and acetic acid. acetic acid اللي هو الخل. إنزين vinegar، أوكي. فنفس ما شفنا مني، شوفوا يعني معظم البكتيريا بينتجون lactic acid، لكن أقول لكم إن في بعض البكتيريا ينتجون مواد كيميائية ثانية نفس دلين المكتوبين مني.
انزين الفرمنتيشن عنده advantages و disadvantages، عنده إيجابيات سلبيات. الادvantages مال الفرمنتيشن إنه it provides a quick burst of ATP energy for muscular activity، يعطينا نفس الدفعة القوية من ال ATP energy، يعطينا دفعة قوية من طاقة ال ATP لنشاط العضلات عشان نقدر نستخدم عضلاتنا. لكن when muscles are working أو مو لكن أوكي قاعد يشرح لكم يعني when muscles are working vigorously for a short period of time، إذا احنا قاعدين نستخدم عضلاتنا يعني نستخدمهم واجد وبقوة وبسرعة في فترة قصيرة من الزمن، شو يصير؟ الجسم يلجأ للفرمنتيشن، وبالأخص اللاكتيك أسيد فرمنتيشن عشان يعطينا ATP. هذه إيجابيات الفرمنتيشن. إنزين disadvantages إن لاكتيت اللي هو لاكتيك أسيد والالكوهول are toxic to cells. toxic يعني سامين، فدلين اللي هم النواتج مال الفرمنتيشن سامين بالنسبة لخلايا الجسم، فإحنا ما نبغى شي سام في جسمنا، مو زين لا. فبعد يقول لكم إن لاكتيت اللي هو لاكتيك أسيد المهم changes pH and causes muscles to fatigue. فهذا يعني ويش يعني اللاكتيك أسيد يغير ال pH ويسبب يعني ويش fatigue إنه نفس يعني تشير العضلة أو شي كذي، إنه تحسون أعتقد يعني كنا لين تحسون إن إيدكم نامت أو نملت أو ما أدري شي كذي. المهم إن تحسون إن إيدكم مشيرة، رجلكم مشيرة كذي، فهذا مو زين، يعني إن اللاكتيك أسيد متجمع. إنزين the individual is in oxygen debt because oxygen is needed to restore ATP levels. في hالحالة الشخص اللي يصيده هذا الشيء يكون محتاج لأكسجين. ليش؟ لأن oxygen is needed to restore ATP levels، نحتاج الأكسجين عشان يعني نحصل مستوى ال ATP اللي المفروض يكون عندنا، وبعد rid the body of lactate عشان الجسم يتخلص من اللاكتيت. إنزين when oxygen is restored لين خلاص إن احنا حصلنا الأكسجين اللي نحتاجه، lactate is broken down to pyruvate، اللاكتيت يتكسر ويصير pyruvate، then respired or converted into glucose. بعدين يا إنه يصير تنفس الخلوي يعني الحين اللاكتيت يتحول لبيروفيت هذا البيروفيت إما إنه يصير له تنفس خلوي أو converted into glucose، يرجع مرة ثانية glucose. إنزين هذا متى يصير؟ مثلا يصير إذا أحد قاعد يسوي رياضة، مثلا أحد يركض بسرعة ف يعني أعتقد الرئتين ما تلحق تاخذ أكسجين، فعشان الجسم ينتج طاقة يقوم يسوي fermentation، بالأخص lactic acid fermentation في أجسامنا إحنا. بعدين عقب شوي يعني عقب الرياضة ما تحسون شوي تشيرون، يعني خصوصا عقب الرياضة اللي تكون واجد قوية تحسون شوي تشيرون، فهذا بسبب اللاكتيك أسيد متجمع، فلين تقعدون وتتنفسون فقاعدين تسوون restore لل O2 للأكسجين، لين يصير restore للأكسجين gas. شو يصير؟ اللاكتيت المتجمع يتكسر is broken down to pyruvate، يتكسر ويصير pyruvate. هذا البيروفيت نفس ما قلنا إما يكمل في التنفس الخلوي أو يرجع يصير جلوكوز. إنزين efficiency of fermentation، كفاءة الفرمنتيشن، يقول لكم 2 ATP
produced per glucose molecule during fermentation. احنا ندري ان الفرمنتيشن يعطينا 2 ATP لكل glucose molecule واحدة. انزين شو اسمه ال ATP الوحدة فيها 7.3 كيلو كالوريز، فإذا احنا عندنا 2 فبنضرب في 2 بيطلع 14.6. انزين بينما ال complete oxidation of glucose can yield 686 kilocalories of energy. فال complete oxidation الأكسيديشن الكامل للجلوكوز يعطينا 686. فإذا بنحسب كفاءة الفرمنتيشن بنقسم ال 14.6 على 686 اوكي، وبنضرب في 100 لان احنا نبغى نسبة مئوية. فالافشنسي مالت الفرمنتيشن بس 2.1%. انزين كفاءة الفرمنتيشن بس 2.1%، يعني كلش شوية. عشان كذي انا قلت لكم ان هذه بالنسبة لنا تعتبر بلان بي بالنسبة لأجسامنا احنا. انزين only 2 ATP per glucose are produced compared to 36 or 38 molecules. بس 2 ATP طبعا لكل جلوكوز في الفرمنتيشن يتم إنتاجهم، بينما في الحالة الطبيعية يعني إذا مو فرمنتيشن يتم إنتاج 36 إلى 86 ATP. قلنا يعني إن بعض الكتب تقول 86 مسامحة، بعض الكتب تقول 36 والبعض تقول 38. أوكي، إذا بنقارن اثنين ب36 أو 38 فالفرق عود يعني. طبعا دلين وين يصيرون 36 38 في ال Cellular Respiration. أوكي fermentation inputs and outputs. الانبوت مال الفرمنتيشن جلوكوز، وطبعا 2 ADP و 2 فوسفات. ليش؟ لأن قلنا الناتج 2 ATP. الجلوكوز إما إن الناتج النهائي ماله يكون 2 لاكتيت أوكي، أو 2 alcohol and 2 carbon dioxide، طبعا على حسب المخلوق الحي. اوكي inside the mitochondria الحين بنتحكي عن الأروبيك respiration شو يصير في الميتوكوندريا. فالأروبيك respiration التنفس الهوائي involves the prep reaction the preparatory reaction اوكي، والcitric acid cycle والelectron transport system أو electron transport chain ETC اوكي. These reactions occur within the mitochondria. دلين الرياكشنز يصيرون داخل الميتوكوندريا. انزين فالأروبيك respiration التنفس الهوائي يحتويها 3 مراحل: prep reaction أول وحدة، بعدين citric acid cycle، بعدين ال ETC اوكي. ودلين كلهم وين يصيرون؟ في الميتوكوندريا. فأول شي عشان نفهم لازم نعرف تركيب الميتوكوندريا، الميتوكوندريان structure and function. شي بس بنوه عليه إن ميتوكوندريا هي الجمع وصيغة المفرد هي ميتوكوندريان أوكي، يعني هذا وحدة، أما هذولين جمع. إنزين الميتوكوندريان فيها double membrane with an intermembrane space. فيها double membrane خارجي membrane داخلي، بينهم منطقة اسمها الانترممبرين سبيس. انزين الممبرين اللي داخل بنلاحظ ان فيه شفسات اوكي، يعني فيه folds. فهذولين الفولدز اللي في الانر ممبرين نسميهم كريستا اوكي. المنطقة اللي داخل الانر ممبرين يعني خلاص اعمق شيء في الميتوكوندريان نسميها ماتريكس. فالماتريكس هي innermost compartment filled with a gel-like fluid. الماتريكس بتكون فيها سائل نفس الجيلي كذي، مو نفس الجيلي المهم
يعني سائل كذي لزج صاير. المهم produces most of ATP from cellular respiration. الميتوكوندريا تنتج أغلب ال ATP مال cellular respiration، عشان كذي الميتوكوندريا نسميها مصنع الطاقة أو نسميها power house of the cell. أوكي زين، خلينا نشوف صورتها. نفس ما قلنا في two membranes، هذا الممبرين الخارجي ال outer membrane، ما أعرف أرسم عدل. المهم هذا أوكي كني رسمته أوكي. إنزين هذا ال outer membrane، الممبرين الخارجي. الحين ال inner membrane، هذا ال inner membrane. أوكي أوكي مو عدل. المهم ال inner membrane فيه شفسات، الشفسات دلين أسميهم كريستا. أوكي إنزين الشي اللي داخل هذا، داخل ال inner membrane المنطقة كامل هذه اللي بالأخضر. أوكي كل شي داخل نسميه ماتريكس. أوكي مو عدل، ما عليكم، ما أعرف ألون. المهم الماتريكس فيه gel like fluid. أوكي سائل يعني شبيه بالجيلي. صح نسيت شي، المنطقة ما بين ال outer membrane وال inner membrane اسمها inter membrane. أوكي هذه المنطقة inter membrane. انزين الحين نتحكى عن أول مرحلة من الأروبيك respiration، من التنفس الهوائي، اللي هي citric acid. لا دقيقة مو citric acid cycle. prep reaction. أوكي اللي تصير قبل citric acid cycle، يعني تصير عقب الجلايكوليسيس وقبل citric acid cycle. أوكي فهي المرحلة اللي بينهم، وهي بعد أول مرحلة من الأروبيك respiration، من التنفس الهوائي. أوكي اللي هي ويش؟ prep reaction. من اسمها prep يعني إن إحنا بنسوي فيها preparations، بنجهز فيها. أوكي نجهز فيها ويش؟ الجلايكوليسيس الناتج ماله كان بايروفيت، فإحنا هذا البايروفيت بناخده بنجري عليه شوية تعديلات عشان يصير مناسب إنه يدش وين؟ السيتريك أسيد سايكل. إنزين end product of glycolysis اللي هو البايروفيت enters the mitochondrial matrix. أول شي البايروفيت اللي هو الناتج مال الجلايكوليسيس يدش الماتريكس. أوكي اللي هو الماتريكس وين قلنا؟ داخل كلش مكان الجل لايك فلويد. انزين الحين هو دش الماتريكس، شو يصير فيه؟ يتحول من بايروفيت إلى 2 carbon acetyl group، يتحول لأسيتايل جروب، مجموعة أسيتيل. طبعا هذه عبارة عن 2 carbon molecule، بنشوف عقب شوي يعني براويكم إياها. بعدين هذه 2 carbon acetyl group شو يصير فيها؟ attached to coenzyme A molecule to form acetyl CoA. إنزين الأسيتايل هذه تتحد ويا coenzyme A وتسوي لنا acetyl CoA. إنزين يقول لكم بعد electrons picked up. طبعا يعني الإلكترونز قلنا احنا في المخلوقات الحية الإلكترون ما يمشي إلا ويا رفيقه. من هو رفيقه؟ هيدروجين آيون. إنزين فإذا قلنا لكم electrons راحوا مني، من هو ماشي وياهم؟ هيدروجين آيونز. electrons ارتبطوا بفلان، من هو وياهم بعد؟ الهيدروجين آيونز. أوكي فالإلكترونز أخذتهم الناد بلس، طبعا وش بتاخذ وياهم؟ الهيدروجين آيونز مرة واحدة عشان يعطونا ويش؟ ناد اتش. طبعا اثنين. اوكي the 2 NAD H carry electrons to the ETC. دلين الناد H الاثنين اللي نتجوا لنا دلين يوصلون الالكترونز للإلكترون ترانسبورت تشين. اوكي يعني كنا هذا باص المدرسة أخذ الجهالو اللي هم من الإلكترونز والهيدروجين آتومز.
أو الهيدروجين ايونز. هذا اللي يبون يروحون الروضة جهالوا الإلكترونز يوديهم روضتهم من هي ETC Electron Transport Chain. إنزين CO2 is released, carbon dioxide يعني is released, which is freely diffused out of animal cells into blood. بعدين في ال prep reaction يعني يتم إنتاج CO2. هذا عادي يطلع بواسطة الديفيوجن من الخلايا الحيوانية، يصير وين؟ في الدم. بعدين هو في الدم يعني وين بيروح؟ بيروح الرئتين، بيروح اللنجز. إنزين هو راح اللنجز، بعدين إحنا خلاص يعني بنطلعه في التنفس. أوكي it's exhaled. أوكي إنزين سالفة البريب أو يعني عملية البريب رياكشن تصير مرتين لكل جلوكوز مولكيول. ليش؟ لأن كم بايروفيت عندي للجلوكوز مولكيول الواحد؟ 2. فإذا كل بايروفيت بسوي له بريب رياكشن، فكم مرة بسوي بريب لوحدة جلوكوز؟ مرتين. أوكي إنزين طبعا هذا البايروفيت قلنا يعني بنخليه يتحد ويا 2 coenzyme A، بيصير عندنا acetyl CoA وبيطلع عندنا 2 carbon dioxide. خلنا نشوف شلون تصير العملية بالضبط. أوكي مو مطلوب عليكم بس عشان يمكن أسهل في الفهم تحسونه كذي. المهم البايروفيت كان كم كربون مولكيول؟ 3 كربون مولكيول. شوفوا 1 2 3. اوكي 3 كربون مولكيول. هذا كله بشيله. اوكي كله بشيله، لكن هذا بيطلع في صوب بيصير CO2. اوكي وهذه الهيدروجينة بتروح للناد بلس. انزين فهذا ويش بيطلع عندي كامل ده اللي بالاصفر ناد H. اوكي وهذا اللي بالاحمر CO2. فخلاص يعني حصلنا اكو الناتج مال بالاحمر 2 CO2. ليش 2؟ لان مني قدام بعد 2. انزين الباقي وش بيصير فيه؟ خلينا نسوي لون اخضر. انزين هذا بيجي هذا بيروح مكان مني. اوكي مكان الرابطة الاولية يعني، فطلع عندي ده. اوكي عرفتون شلون يعني صار رياكشن؟ انتم مو مطلوب عليكم ده بس عشان انه يمكن تحسونه اسهل كذي. المهم في البريب رياكشن عندي 2 بايروفيت. من وين جبتهم من الجلايكوليسيس. اوكي المهم عندي 2 بايروفيت دشوا الماتريكس وصار هالرياكشن. استخدمنا ويش 2 coenzyme A، طلع عندي 2 acetyl group اللي هي هذه، وش اسمه 2 acetyl CoA groups. انزين و 2 carbon dioxide، وطبعا ويش 2 NADH. ونلاحظ طبعا ان الاسيتايل هي كم كربون؟ 2 كربونز. انزين هذه ترى مو كربون، ما لنا شغل دي ما لنا شغل في ده، هذا كو انزيم ما لنا شغل فيه. المهم ندلن 2 كربونز عندي. انزين الحين نتحكى عن الستريك اسيد سايكل اللي بعد نقدر نسميها كريبس سايكل. اوكي فالستريك اسيد سايكل لها اسمين، قال لكم ستريك اسيد قال لكم كريب، كله واحد. انزين نفس الشيء. انزين هذه هي الكريب سايكل او الستريك اسيد سايكل. هي عبارة عن هي عبارة عن cyclical metabolic pathway، عبارة عن metabolic pathway بس صاير cyclic يعني على شكل حلقة. اوكي او دورة. وين تصير؟ occurring in the matrix of the mitochondria. انزين تصير في الماتريكس. المهم يقول لكم وش يصير فيها هذه citric acid cycle او الكريبس cycle.
سموها أحد الاسمين عادي. يقول لكم both acetyl CoA groups، دلين اثنينهم الأسيتايل اللي طلعوا مساعة، طلعوا من وينه؟ من ال prep reaction. وش يصير فيهم؟ joins a 4 carbon molecule، زين، تتحد ويا 4 carbon molecule اللي هو من هو هذا ال 4 carbon molecule؟ oxaloacetate. انزين احنا جمعنا 2 carbon molecule ويا 4 carbon molecule، يطلع عندنا وين؟ يطلع عندنا 6 carbon molecule. انزين من هو هذا ال 6 carbon molecule؟ من اسم الرياكشن او من اسم السايكل، يعني citric acid. اوكي، فوش السالفة مني بالضبط في السيتريك acid سايكل؟ عندنا الاسيتايل اللي جبناهم من ال prep reaction، حصلنا لهم رفيق جديد اللي هو الاوكزالاسيتيت، هذا 4 carbon molecule، فطلع عندنا وين؟ طلع عندنا 6 carbon molecule. هذا 6 carbon molecule اسمه على اسم السايكل نفسها اللي هو citric acid. اوكي، انزين ندش شوية في التفاصيل، يعني هذا قلنا بشكل عام، ندش شوية في التفاصيل الحين. يقول لكم each acetyl group is oxidized to 2 CO2 molecules. كل acetyl group يصير لها oxidation، تتحول ل CO2 molecules. يعني وين oxidation؟ oxidation يعني إن هي تخسر hydrogen ions، تخسر electrons. إنزين، فهي loss of hydrogen ions و loss of electrons. إنزين الأسيتايل جروب خسرت electrons، الالكترونز دي وين بيروحون؟ ما بيطلع لهم جناح بيطيرون، ما يصير. إنزين، فوين يروحون دلين electrons؟ يروحون للناد بلس. إنزين، يروحون للناد بلس 3 مرات، يسوون 3 ناد H، ويروحون بعد مرة للفاد، يسوون فاد H2. إنزين، فدلين الناد H والفاد H2 capture energy rich electrons to the ETC. دلين الناد H والفاد H2 يصيدون دلين الالكترونز العاليين بالطاقة، يصيدونهم كذي ويودونهم وينه؟ يودونهم للETC، لأن احنا في الETC بنحتاج الكترونز نشيطين. اوكي، انزين ATP is formed per acetyl group. لكل acetyl group بننتج ATP بواسطة ويش؟ بواسطة العملية هذه اللي تحكينا عنها مساعة، اللي هي substrate level ATP synthesis، اللي هي اسمها الثاني ويه؟ كان أحد يتذكر؟ substrate level phosphorylation، نفس الشيء. انزين طبعا ال citric acid cycle turns twice for 1 glucose molecule. اوكي، ال citric acid cycle يعني هذه الدورة نفرها مرتين لكل جلوكوز واحدة. ليش؟ لأن لكل بايروفيت واحدة بتفتر مرة. انزين أنا كم بايروفيت عندي في الجلوكوز الواحدة؟ 2. اوكي، فمني قاعد يراويكم يعني citric acid cycle اللي هي اسمها الثاني وي Krebs cycle. انزين، مو pancake، Krebs. ولا كراب بعد، كراب. انزين، فشي صار فيها هذه Krebs cycle أو citric acid cycle؟ أول شي الأسيتايل CoA اللي جبناهم من وين؟ من ال prep reaction، بدشون السايكل طبعا ويا منه رفيقهم الجديد oxaloacetate، بيعطون 6 carbon molecule اللي هو الستريت أو citric acid. هذا الستريك acid بنسوي له oxidation. انزين، بيخسر electrons و hydrogen atoms أو ions. اوكي، فمن المستفيد من السالفة؟ المستفيد من السالفة ناد بلس، بيبوق هالسوالف وبيصير ناد H، بيطلع CO2 بيتحول. تشوفوا له مني عندنا 6 carbon molecule، طلع CO2 واحد، يعني نقصنا كربون واحدة،
فطلع عندي 5 كربون مولكيول. انزين اللي هو اسمه والله واجد طويل ما اعرف اقراه، كاتو جلو ما ادري، المهم اسمه طويل. اوكي بقرا ما عليه. كاتو جلوتريت. اوكي هذا اسمه، ما ادري قريتها صح ولا غلط. المهم هذا ال 5 كربون مولكيول بعد بنسوي له اوكسيديشن. يعني ويش؟ يعني بيخسر هيدروجين ايونز، وبيخسر ويش بعد الكترونز. من المستفيد من هالسالفة ناد بلس، بيبوق هالسوالف بيطلع عندي ناد اتش. مرة ثانية بيطلع CO2. فاحنا هذا 5 كربون مولكيول شلنا من عنده كربونة واحدة، صار ويش 4 كربون مولكيول اسمه سكنيت ما ادري شو كذي. المهم قبل ما يطلع هذا عاد يطلع عندي وحدة ATP. اوكي يعني في هالمرحلة هذه مرحلة ان اني احول من 5 كربون مولكيول ل 4 كربون مولكيول. في هالمرحلة بالذات بيصير عندي ال substrate level ATP synthesis او substrate level phosphorylation. ليش؟ شلون عرفت يعني؟ لان في هالمرحلة بالذات طلع عندي ال ATP. المهم عقب ال C4 molecule بعد بيصير له oxidation. من المستفيد هالمرة يعني خلاص يعني الناد هذا أخذ دورين. أوكي فقال لي الفاد يعني خلاص خليه مجال شوي، عطني مجال شوي، عطني مجال على الأقل مرة واحدة أستفيد بعدين كيفك. فجاء الفاد استفاد مرة واحدة. المهم طلع عندنا فيومريت اللي هو بعد 4 كربون مولكيول. فيومريت بعد بيكمل بيصير له اوكسيديشن، بيصير اوكزالاسيتيت مرة ثانية. من المستفيد هالمرة من هو اللي استفاد الحين؟ الناد بلس وصار ناد اتش. مسكين يعني الفاد قال انا بس مرة واحدة بستفيد بعدين كيفك يعني. انزين فشنو اللي طلع عندي من السيتريك اسيد سايكل؟ كم ناد اتش؟ 1 2 3. كم فاد H2؟ طبعا شوفوا فاد H2 مكتوب مني، شكله بالغلط كاتبين فاد H في الصفرة. المهم واحدة فاد H2. كم ATP؟ اكو واحدة مني. ضاعوا CO2 في الحسبة. اكو هذه واحدة، هذه واحدة، يعني 2 CO2. فهذه الاشياء اللي طلعت عندي. ما ادري ارد اقرا اللي في المربعات، ما عليه برد اقرا. انزين the cycle begins when C2 acetyl group carried by CoA اللي هو الcoenzyme A combines with a C4 molecule to form citrate. السايكل يبتدي بان الاسيتال جروب اللي طبعا وياها الcoenzyme A، يعني هو اللي حاملنها جايبينها. اوكي وداها وين؟ وداها الستريك سايكل. يعني كنا هذا الكوانزيم A كنا موصلنها. اوكي يعني اخذ الاسيتال جروب وصلها للستريك اسيد سايكل، قال لها يلا مع السلامة شوفي شغلش وياهم. اوكي بعدين هو راح. المهم هذا الاسيتايل يتحد ويا الاوكزالاسيتيت يعطونا ستريت اللي هو ستريك اسيد. واجد شخابيط خلنا محي. انزين ستريت اللي هو ستريك اسيد بيصير له اوكسيديشن، واحنا طبعا ندري ان كل اوكسيديشن مقابلها لازم في ريدكشن من ناحية ثانية. اوكي هاد لين coupled reactions تحكينا عنهم من قبل. فهذه بتصير لها اوكسيديشن، هذه بتصير لها ريدكشن. اوكي لين اقول ان الناد بلس مستفيدة من الاكسيديشن يعني يعني صار لها ريدكشن. زين طلع عندي CO2 وحدة. Twice over substrates are oxidized as NAD plus is reduced to NADH and CO2 is released. فيقول لكم ان
مرتين، قصدهم هالمرة هادي وهالمرة، اوكي، مرتين ورا بعض. السبستريت في المرة الأولى هو ستريت، سبستريت في المرة الثانية هو هذا الشيء، يصير لهم اوكسيديشن، بينما الناد بلس يصير له ريدكشن ويتحول لناد اتش. في هالمرتين يعني هذه المرة الأولى والمرة الثانية يطلع عندي CO2، اوكي، فهذا لين CO2 الاثنين اللي طلعوا لي. انزين، بعدين where ATP is produced as an energized phosphate is transferred from a substrate to ADP. يعني هذا السبستريت ال5 كربون مولكيول كان عنده فوسفيت بس طلعها، عطاها من؟ عطاها ال ATP، اوكي، قصدي مسامحة، عطاها ال ADP عشان تتحول ل ATP. انزين، بعدين وين طلع عندي 4 كربون مولكيول. هذا ال 4 كربون مولكيول يصير له oxidation، بس this time FAD is reduced to FADH2. انزين، هالمرة مو ناد مصخها يعني صراحة مرتين ورا بعض قاعد يستفيد، فهالمرة فاد مسكين استفيد، قصدي استفاد، انزين، وصار فاد H2، صار له ريدكشن يعني. بعدين طلع عندي بعد 4 كربون molecule اللي هو fumarate، and then fumarate is oxidized again، صار له oxidation، صار oxyl acetate. بس الحين من اللي استفاد من السالفة؟ من اللي صار له reduction؟ الناد بلس، اوكي. فهذا هو يعني هذا هي الستريك سايكل بشكل عام. انزين، نشوف ال inputs and outputs of citric acid cycle اللي هي وش؟ Krebs cycle. The citric acid cycle turns twice for each original molecule glucose molecule مسامحة. لكل جلوكوز واحد الستريك acid cycle تفتر مرتين، اوكي، يعني لكل بايروفيت مرة. خلينا نشوف المدخلات والمخرجات مال الستريك acid cycle. الانبوتس هم 2 acetyl group، طبعا الاسيتايل الوحدة فيها كم كربونة؟ كربونتين، فبيطلع عندي كم؟ 4 CO2، يعني اللي احنا دخلناهم 4 كربونات، اوكي، 2 من كل اسيتيل وحدة، اللي طلعوا 4 كربونات، لكن كل وحدة ويا ويش يعني، او في ويش؟ في كربون دايوكسيد. بعد 6 ناد بلس يطلع عندي 4 ناد H، 2 فاد يطلع عندي 2 فاد H، 2 ADP و 2 فوسفات يطلع 2 ATP. خلينا نشوفهم على الرسمة بس عشان ما حد يتخربط. قلنا هذه تفتر مرتين، اوكي، فكل شيء الحين بنحطه في بالنا بندبله، بنسوي دبل. خليني اغير اللون واجد شو اسمه، نحط بنفسجي مثلا، اوكي. فهذا 1، هذا 2، هذا 3، فإذا بتفتر مرتين كم بيطلع عندي ناد H؟ 6 ناد H، اوكي. ATP وحدة، فإذا بتفتر مرتين 2 ATP. فاد H وحدة، فإذا بتفتر مرتين 2 فاد H2 قصدي، كتبتها بالعكس، اوكي، 2 فاد H2. وش بعد طلع عندي؟ 2 CO2، فإذا بتفتر مرتين 4 CO2. فهذين الأوتبوتس، اوكي، هذين النواتج مال الستريك أسيد سايكل. انزين، the production of CO2, the 6 carbon atoms in glucose molecules have now become the carbon atoms of 6 CO2 molecules. احنا ابتدينا بجلوكوز، الجلوكوز فيه 6 كربونز. في نهاية الستريك أسيد سايكل بيكونون هادلين 6 كربونز مال الجلوكوز كلهم صاروا 6 كربونز مال كربون دايوكسيد، اوكي، يعني صاروا 6 كربون دايوكسيد. 2 من البريب رياكشن و4 من الستريك أسيد رياكشن أو ستريك أسيد سايكل، نفس ما شفنا اللي هي الكريبس سايكل. نفس ما قلنا مساعة الناد H والفاد H2
وظيفتهم كأنهم باص مدرسة، أوكي، أو باص الروضة، باص المدرسة، أي شي. ياخدون الجهالة يودونهم المدرسة. فشي يسوون؟ ياخدون الإلكترونز يودونهم للإلكترون ترانسبورت تشين. أوكي، فبنوقف مني إن شاء الله، والجاي بنكمله في الفيديو الثاني.